النهاردة جايين نتكلم في موضوع مهم قوي. موضوع ممكن يغير حياتنا كلنا لو فهمناه صح وطبقناه صح. هنتكلم عن كتاب العادات الذرية أو Atomic Habits للكاتب العبقري جيمس كلير. الكتاب ده مش مجرد شوية نصايح عادية، لأ، ده خريطة طريق واضحة ومحددة إزاي نبني عادات كويسة ونتخلص من العادات الوحشة بطريقة بسيطة وسهلة وممكن أي حد يعملها. تخيل معايا كده إن حياتك عبارة عن نهر. النهر ده ماشي في اتجاه معين، والاتجاه ده بيتحدد بحاجات صغيرة قوي، حاجات ممكن ما تاخدش بالك منها أصلا. الحاجات دي هي العادات. كل عادة بنعملها سواء كانت كويسة أو وحشة هي زي نقطة مية صغيرة بتنزل في النهر ده. لو النقط دي كتير وكويسة، النهر هيمشي في اتجاه النجاح والتحسن، ولو النقط دي وحشة وقليلة، النهر هيمشي في اتجاه الركود أو حتى التدهور. جيمس كلير بيقول لنا إن التغيير الحقيقي مش بيجي من قفزات كبيرة ومفاجأة، لأ، بيجي من تحسينات صغيرة ومستمرة. تحسينات لا تتعدى 1% كل يوم. ممكن تقول لنفسك 1% دي ولا حاجة، بس تعال نحسبها سوا. لو تحسنت 1% كل يوم لمدة سنة، في نهاية السنة هتكون أحسن ب37 مرة من اللي بدأت بيه. متخيل الرقم؟ 37 مرة. ده معناه إن الحاجات الصغيرة دي لما بتتراكم فوق بعضها بتعمل فرق خرافي. الكتاب ده بيبدأ بفكرة بسيطة قوي بس عميقة جدا، إزاي التغييرات الصغيرة دي ممكن تعمل فرق كبير. جيمس كلير بيحكي عن تجربته الشخصية، وإزاي هو نفسه قدر يتغلب على إصابة خطيرة غيرت حياته، وبدأ يبني عادات صغيرة جدا رجعته أقوى من الأول. هو بيقول إننا دايما بنبالغ في تقدير أهمية اللحظات الكبيرة اللي بتغير حياتنا، وبنقلل من قيمة التحسينات الصغيرة اليومية. بنفتكر إن عشان ننجح لازم نعمل حاجة ضخمة، لازم نقلب الدنيا. بس الحقيقة إن النجاح بيجي من تراكم الحاجات الصغيرة دي. زي بالظبط لما تحوش جنيه كل يوم، بعد سنة هتلاقي معاك مبلغ كويس. هي دي الفكرة، بس على مستوى العادات. طيب، إيه الفرق بين الناس اللي بتنجح في بناء العادات والناس اللي بتفشل في بناء العادات؟ جيمس كلير بيقول إن المشكلة مش فينا إحنا كأشخاص، المشكلة في النظام اللي بنتبعه. يعني لو أنت مش قادر تبطل عادة وحشة أو تبدأ عادة كويسة، فالمشكلة مش إنك ضعيف الإرادة أو إنك مش عايز تتغير، لأ، المشكلة إن النظام اللي أنت ماشي عليه غلط. هو بيشبه الموضوع ده بالهدف والنظام. الهدف هو النتيجة اللي عايز توصل لها، زي مثلا إنك تخس 10 كيلو. النظام هو الخطوات اللي هتعملها عشان توصل للهدف ده، زي إنك تمشي كل يوم نص ساعة وتاكل أكل صحي. جيمس كلير بيقول جملة مهمة قوي: أنت لا ترتقي إلى مستوى أهدافك بل تهبط إلى مستوى أنظمتك. يعني مهما كانت أهدافك عظيمة، لو نظامك اللي ماشي عليه ضعيف عمرك ما هتوصل. عشان كده الكتاب ده بيركز على بناء نظام قوي للعادات، نظام يخليك تنجح غصب عنك. ومن أهم الأفكار اللي بيقدمها الكتاب هي فكرة العادات القائمة على الهوية. يعني إيه الكلام ده؟ يعني عشان تغير عاداتك بجد لازم تغير نظرتك لنفسك. لو أنت شايف نفسك شخص كسول، عمرك ما هتبقى رياضي. لو أنت شايف نفسك شخص فاشل، عمرك ما هتبقى ناجح. عشان كده لازم تبدأ تحدد نوع الشخص اللي أنت عايز تكونه. عايز تبقى رياضي؟ يبقى لازم تبدأ تشوف نفسك رياضي. عايز تبقى قارئ؟ يبقى لازم تبدأ تشوف نفسك قارئ. وكل عادة كويسة بتعملها هي زي تصويت لنوع الشخص اللي انت عايز تكونه. كل مرة بتصحى بدري انت بتصوت لنفسك انك شخص ملتزم. كل مرة بتقرأ صفحة من كتاب انت بتصوت لنفسك انك شخص مثقف. ومع الوقت الأصوات دي بتتراكم وبتثبت لنفسك انك فعلا الشخص ده. التغيير مش بيجي من مجرد انك عايز تعمل حاجة، لا، بيجي من إنك بتصدق إنك الشخص اللي بيعمل الحاجة دي. الكتاب بيقدم 4 قوانين بسيطة قوي عشان تبني عادات كويسة وتتخلص من العادات الوحشة. ال4 قوانين دول مبنيين على دورة العادة اللي بتتكون من 4 مراحل: الإشارة، الرغبة الشديدة، الاستجابة، والمكافأة. تعالوا نفهم كل واحدة فيهم بالتفصيل. القانون الأول: اجعلها واضحة. Make it obvious. عشان تبني عادة كويسة لازم تخليها واضحة وظاهرة قدام عينك. يعني إيه؟ يعني لو عايز تقرأ كتاب كل يوم، حط الكتاب في مكان تشوفه أول ما تصحى أو قبل ما تنام. لو عايز تشرب مية كتير، حط إزازة مية جنبك على المكتب أو في العربية. كل ما كانت الإشارة للعادة واضحة،
كل ما كان سهل عليك تفتكرها وتعملها. جيمس كلير بيقول إن البيئة اللي حوالينا ليها تأثير كبير قوي على عاداتنا. لو البيئة بتاعتك بتشجع العادات الوحشة، هتلاقي نفسك بتعملها من غير ما تحس، ولو البيئة بتاعتك بتشجع العادات الكويسة، هتلاقي نفسك بتعملها بسهولة. عشان كده لازم تصمم البيئة بتاعتك بحيث تشجع العادات اللي انت عايز تبنيها. مثلا لو عايز تتمرن، جهز هدوم التمرين من بالليل وحطها جنب السرير. لو عايز تاكل أكل صحي، خلي الأكل الصحي هو اللي ظهر قدامك في التلاجة أو على الترابيزة، وشيل الأكل الوحش من قدام عينك. كل ما كانت الإشارة واضحة، كل ما كانت العادة أسهل في التنفيذ. وعشان تتخلص من عادة وحشة، اعكس القانون ده، اجعلها غير مرئية. لو عايز تبطل تتفرج على التلفزيون كتير، شيل الريموت من قدام عينك أو شيل التلفزيون خالص من الأوضة. لو عايز تبطل تاكل حلويات، ما تشتريش حلويات أصلاً أو حطها في مكان صعب توصل لها. كل ما كانت العادة الوحشة مش ظاهرة قدامك، كل ما كان صعب عليك تعملها. الفكرة كلها إنك تقلل من فرص إنك تشوف الإشارة اللي بتفكرك بالعادة الوحشة. القانون التاني، اجعلها جذابة. make it attractive. العادات الكويسة عشان تستمر لازم تكون جذابة وممتعة. يعني إيه؟ يعني لو عايز تتمرن، حاول تخلي التمرين ممتع بالنسبة لك. ممكن تسمع مزيكا بتحبها وانت بتتمرن، أو تتمرن مع صاحبك اللي بتحبه. لو عايز تقرأ كتاب، اختار كتاب موضوعه شيق وممتع بالنسبة لك. جيمس كلير بيقول إننا بنميل نعمل الحاجات اللي بنستمتع بيها. عشان كده اربط العادة الكويسة بحاجة انت بتحبها. مثلا لو عايز تتعلم لغة جديدة، ممكن تتفرج على فيلم أجنبي بتحبه بس باللغة اللي عايز تتعلمها. لو عايز توفر فلوس، ممكن تحط الفلوس اللي بتوفرها في حصالة شكلها حلو أو في حساب بنكي بتشوف أرقامها بتزيد. كل ما كانت العادة جذابة، كل ما كانت الرغبة في عملها أقوى. وعشان تتخلص من عادة وحشة، اعكس القانون ده، اجعلها غير جذابة. لو عايز تبطل تدخين، فكر في الأضرار الصحية والمالية للتدخين. لو عايز تبطل تسهر كتير، فكر في التعب والإرهاق اللي بتحس بيه تاني يوم. كل ما ربطت العادة الوحشة بحاجات سلبية، كل ما كانت الرغبة في عملها أضعف. ممكن كمان تعمل حاجة اسمها عقد العادة، يعني تتفق مع حد من صحابك أو قرايبك إنك لو عملت العادة الوحشة دي هتدفع له مبلغ معين. ده هيخلي العادة الوحشة غير جذابة ومكلفة بالنسبة لك. القانون الثالث، اجعلها سهلة. make it easy. العادات الكويسة عشان تستمر لازم تكون سهلة قوي لدرجة إنك ما تلاقيش حجة عشان ما تعملهاش. جيمس كلير بيسمي ده قانون أقل مجهود. يعني إيه؟ يعني لو عايز تتمرن، ابدأ ب5 دقايق بس في اليوم. لو عايز تقرأ كتاب، ابدأ بصفحة واحدة بس في اليوم. كل ما كانت العادة سهلة، كل ما كان سهل عليك تبدأها وتستمر فيها. الفكرة مش في إنك تعمل حاجة عظيمة من أول يوم، الفكرة إنك تبدأ وتستمر. ومع الوقت، ال5 دقايق دول ممكن يبقوا 10، وال10 يبقوا نص ساعة، وهكذا. المهم إنك تبدأ بحاجة بسيطة قوي لدرجة إنك ما تقدرش تقول لأ. وعشان تتخلص من عادة وحشة، اعكس القانون ده، اجعلها صعبة. make it difficult. لو عايز تبطل تلعب ألعاب على الموبايل كتير، امسح اللعبة من على الموبايل أو حطها في فولدر صعب توصل لها. لو عايز تبطل تتفرج على مسلسلات كتير، شيل اشتراك المنصة اللي بتتفرج عليها. كل ما كانت العادة الوحشة صعبة في التنفيذ، كل ما كان صعب عليك تعملها. الفكرة كلها إنك تزود عدد الخطوات اللي محتاج تعملها عشان تعمل العادة الوحشة دي. كل ما زادت الخطوات، كل ما قلت فرص إنك تعملها. القانون الرابع، اجعلها مرضية. make it satisfying. العادات الكويسة عشان تستمر لازم تحس بمكافأة فورية بعد ما تعملها. جيمس كلير بيقول إن مخنا بيحب المكافآت الفورية. يعني إيه؟ يعني لو عايز تتمرن، كافئ نفسك بحاجة بتحبها بعد التمرين، زي إنك تسمع أغنية بتحبها أو تاكل حاجة صحية بتحبها. لو عايز توفر فلوس، ممكن تحط الفلوس اللي بتوفرها في حصالة شكلها حلو أو في حساب بنكي بتشوف أرقامه بتزيد. المكافأة الفورية بتخلي مخك يربط العادة دي بشعور كويس، وده بيشجعك إنك تكررها تاني. المكافآت دي مش لازم تكون مادية، ممكن تكون مجرد شعور بالإنجاز أو الرضا. وعشان تتخلص من عادة وحشة، اعكس القانون ده، اجعلها غير مرضية. لو عايز تبطل عادة وحشة، خلي فيه عقاب فوري بعد ما تعملها. مثلا لو عايز تبطل تدخين، ممكن تتفق مع صاحبك إنك لو دخنت سيجارة هتدفع له مبلغ معين.
العقاب الفوري بيخلي مخك يربط العادة الوحشة دي بشعور وحش، وده بيخليك ما تكررهاش تاني. الفكرة كلها إنك تخلي العادة الوحشة مؤلمة أو غير مريحة بالنسبة لك. جيمس كلير بيأكد على أهمية تتبع العادات. يعني إيه تتبع العادات؟ يعني تسجل كل مرة بتعمل فيها العادة الكويسة وكل مرة بتفشل فيها. ممكن تستخدم ورقة وقلم أو تطبيق على الموبايل. تتبع العادات بيخليك تشوف تقدمك، وده بيشجعك إنك تستمر. كمان بيخليك تشوف الأيام اللي فشلت فيها، وده بيخليك تفكر إيه اللي حصل عشان ما تكررش الغلط ده تاني. هو بيقول إن مجرد إنك تسجل العادة ده بيخليك ملتزم بيها أكتر. ومن الحاجات المهمة اللي بيتكلم عنها جيمس كلير هي سلسلة عدم الانقطاع. يعني إيه؟ يعني لو أنت ماشي على عادة كويسة بقالك فترة وحصل ظرف خليك ما تقدرش تعملها يوم، ما تيأسش. المهم إنك ما تخليش اليوم ده يبقى يومين واليومين يبقوا 3. حاول ترجع للعادة دي تاني يوم على طول. هو بيقول إن الفشل مرة واحدة مش مشكلة، المشكلة إنك تخلي الفشل ده عادة. يعني لو وقعت قوم تاني على طول. الكتاب كمان بيتكلم عن أهمية المراجعة والتكيف. يعني إيه؟ يعني لازم تراجع عاداتك كل فترة وتشوف هل هي لسه بتخدم أهدافك ولا لأ. ممكن تكون العادة اللي كانت كويسة ليك من سنة ما بقتش مناسبة ليك دلوقتي. عشان كده لازم تكون مرن وتعدل عاداتك حسب احتياجاتك وأهدافك الجديدة. الحياة بتتغير وأهدافنا بتتغير، وعاداتنا كمان لازم تتغير معاها. جيمس كلير بيقدم أمثلة كتير قوي في الكتاب، أمثلة من حياته الشخصية ومن حياة الرياضيين وعلماء ورجال أعمال. الأمثلة دي بتوضح إزاي الأفكار اللي بيتكلم عنها دي مش مجرد نظرية، لأ، دي حاجات حقيقية وناس كتير طبقتها ونجحت فيها. هو بيقول إن العادات مش بس بتغير حياتك، لأ، بتغير هويتك، بتخليك شخص مختلف، شخص أحسن. في النهاية، كتاب العادات الذرية مش مجرد كتاب عن العادات، لأ، ده كتاب عن الحياة. كتاب بيعلمك ازاي تتحكم في حياتك، ازاي تبني المستقبل اللي انت عايزه، خطوة بخطوة، عادة بعادة. هو بيقول ان النجاح مش بيجي من الحظ ولا بيجي من الموهبة بس، لأ، بيجي من النظام اللي انت بتبنيه لنفسك. نظام بيخليك تتحسن 1% كل يوم لحد ما توصل للنجاح اللي بتحلم بيه. أتمنى ان الملخص ده يكون عجبكم واستفدتوا منه. لو لسه ما قرأتوش الكتاب أنصحكوا تقروه فوراً، لأنه فعلاً هيغير طريقة تفكيركم في العادات وفي الحياة كلها. وما تنسوش، التغيير بيبدأ بخطوة صغيرة، عادة ذرية. أشوفكم في فيديو جديد وموضوع جديد. سلام.